السلام عليكم، لاباس بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مهم من بعد 4 ايام ديال الصيام قلت اليوم غادي ندير واحد الطويجينه ولا بدا خاصها الخبز. اجيو تشوفوا معايا طريقه تحضير الباغيت وطريقه الطاجين. ومقادير ديال الباغيت ديالنا: عندنا هنا نص كيلو ديال الطحين الفورس، طحين مزيان، الطحين الابيض نص كيلو 500 غرام، مغربل وكلشي. عندنا معلقه كبيره ديال سنيده، معلقه كبيره ديال الخميره ديال العجين، ومعلقه صغيره ديال الملحه على حسب الذوق، كاس كبير ديال الحليب دافي، والماء الا بقى لنا شويه باش نجمعوا العجينه. اول حاجه ان شاء الله غنشدوا هذا الحليب دافي، غادي نكبوا فيه هاد المعلقه ديال الخماره، ونكبوا فيه هاد المعلقه ديال سنيده باش يتفاعلوا مزيان، حيت هاد العمليه هادي كتسرع عمليه الاختمار. صايب من بعد ما وضعت الملحه وضعت داك الحليب اللي بالخميره، غادي نعجنهم بشويه بشويه هكا حتى يتجمع، وعاد نبدا نزيد الماء بشويه بشويه تنشوف انا باش ما نصدعكمش بالصوت ديال العجانه. غادي نعجن وعاد نوريكم واش شحال خاصهم الماء. انا عمرت تقريبا كاس ديال الماء، ها هي تعجنات دابا بالحليب، وهذا نبدا نزود باش نقول لكم شحال بالضبط ديال الماء. خاص العجينه تكون مرخوفه، العجينه خاصها تكون كتلصق. يلا تنقول لكم شحال زدت. تقريبا زدت نص كاس ديال الماء، يعني نقولوا تقريبا كتعجن غير بالحليب، كاس الحليب ونص كاس ديال الماء. وعاوتاني على حسب نوعيه الطحين، واش الطحين كيشرب ولا لا. انا في هاد الاثناء نزيد واحد معلقه ديال الزيت. وها هي عجينتنا من بعد ما عجناها مزيان، يعني حتى انا عجنتها العجينه اللي عجنها باليد يعجنها مزيان كيكون القوام ديالها بحال هكا، كتكون رطبه. يعني ها رطبه، خاصها تكون اوبليجي رطبه، تكون كتلصق في اليد. دابا غنسد عليها ببلاستيك غذائي ونخليها حتى يضاعف ليا الحجم ديالها، وديك الساعه نكملوا بقيه. وها هي خليتها كتخمر، وفي هاد الاثناء درت لها لبست لها كاع 2 ميكات باش تخمر دغيا. وفي هاد الاثناء غنحضر معكم طويجينه، طاجين ديال الدجاج بالبطاطا. راه كلشي كيعرفوا، المهم نشاركوا اللي ما كيعرفش. انا ديما كندير هادي باش ما يتحرقش ليا الطاجين، باش هذه كترفد شويه العافيه على الطاجين، وكنطيبوا بالمهل. اول حاجه كنبداو بها، نبداو بسم الله. كندير شويه ديال الزيت المائده، شويه كندير زيت الزيتون، زيت العود. انا الطياب ما فيش زيت العود، ما فيه والو. ونشد بصيله صافي، ونقطع على هذا القياس هذا. صافي من بعد ما شلضنا البصله غنشعلوا البوطه ونشعلوها مهيله، ونحطوا بصله ونحطوا الدجاج راه على حساب نتوما على الاشخاص. ونزيدو نحكوا واحد 2 دروس ديال الثومه ولا 3. مازال انا نزيد الثومه بودره. من بعد ما قليتها مزيان غادي نشد نزيد ليها البطاطا. انا البطاطا ديجا راني قطعتها ونقيتها البيريود اللي كانت هي كتقلى، دورت على الجهات بجوج. نستفها هكا البطاطا ديالتنا كامله، غنزيد ليها شويه ديال المرق. صافي من بعد ما حطينا البطاطا وزدنا ليه شويه ديال المرق، كندير ليه ضامه ديال البنه كنور. هذه اللي بغى يديرها، اللي ما بغاش يديرها بلاش. انا ضامه ديال الزعفران كتعطي فيه واحد البنه زوينه. ما قلت لكم اللي بغى يديرها شويه ديال السكنجبير، معلقه صغيره. نعلمو غير المبتدئين، اما المعلمين هما اللي خاصهم يعلمونا. شويه ديال القزبر حبوب كنطيب به انا طيابي كله، تعجبني بنتو كنكثرو. حتى هي ما عنديش قزبر خضر
كندير غير داك اليابس، شويه ديال الخرقوم اللي عواد مطحون، معلقه صغيره هكا، وشويه ديال السودانيه، حتى هذه اختياريه مي كتعجبني شويه ديال البنات السودانيه، وبزار وشويه مليحه وقزبور يابس، حيت الطري ما كاينش، اما الا كاين الطري حسب. كنزيد شويه ديال الثومه، واخا راني درت الثومه حكيتها طريه، نزيد شويه الثومه. هذه طريقتي انا في الطاجين، واللي داكا عندي كتعجبو ونستف، انت انا كتعجبني كنشكر راسي. نستف مطيشان، نستف البصله، نديرو الديكور. راه العين كتاكل حتى هي، كتكون شي حاجه زوينه في المنظر سبحان الله كتشهي تاكليها. انا بعدا ما عجبتنيش الحاجه صافي، ونديرو وانا كنزيد هنا الزبيب، شي غادي يجي غريب ولكن شي غادي مولف. كنزيد ليه الزبيب وكنزيد البرقوق، كيجي رائع رائع رائع. عتبتي الارض. نرشو ديك البصله مطيشه شويه هنا، شويه البصل وبشويه ديال الثومه باش تجي فيهم شي هنا ولا وهنا. الزبيب ديالنا وهذا كنرشو بالقرفه، نرشو بالقرفه هنا شويه القرفه على كل ومذاق. ما نقولش لكم يا سلام، شويه المليحه هكا على المطيشه اصلا، شويه ديال القزبور ومعدنوس من الفوق غير للمنظر صافي. من بعد ما زدت مصور ديال الحامض المصير، نزيد شويه ديال زيت الزيتون هكا، ونسد عليه ونخليه يطيب بالمهل باش نشوف الخبز دابا. صافي ها هي من بعد ما ضاعف لينا الحجم ديال العجينه، نحيدو منها النفس. من بعد ما حطينا هكا تحت العمل كنشدو كنديرو غير شويه راه كتلصق. خويا من النفس ما نكتروش بزاف ديال الطحين باش ما تقصحش لينا. صافي ونقسموها لربعه اجزاء متساويه. انا في هذه الاثناء نستعمل بالميزان باش يجوني متقايسين. صورتهم خليتهم تغوبوزاو غير واحد 5 دقائق ونشدو نديرو سطح العمل ديالنا هكا، ندردرو عليه شويه ديال الطحين
نحاولوا هكا ندلكوه اوفال. صافي بغيتو ديروه بالزرارع واخا ما بغيتوش صافي خليوه غير عادي. انا غنديرو واحد غادي وحده غادي نديرها بالزنجلان وحده غادي نديرها بالشيا لي غران الشيا وجوج غادي نديرهم غير عاديين للدراري. غنطرشوهم هكا الداخل ديالو وغتحاولوا تثنيو ودلكو تضربوا عليه هكا باش غتثنيو وضربوا هكا توركوا على غير الجانب هنايا باش ما يتحلش. وانتم غاديين هكا هذا. سيرتو هاد الاخراني حاولوا مزيان باش ما يتحش. ونعاودو نتاكدوا بانه مسدود مزيان باش ما يتحلش لينا. صافي نرشو شويه الزنجلان نرشوه الا شفنا بالينا ما كيتهش نرشو عليه هكا بشويه الماء. غير البلاصه اللي ما بانتناش شدات مزيان نرشوها بشويه الماء. هي كتجي صافي حتى كله ها هو فيه الزنجلان ونحطوه في اللاطه ديالنا. نجمعوا ليه هذا الطرف ديالو ونحاولوا الجهه اللي محلوله اللي بات لنا محلوله نحاولوا نجمعوها مزيان وهي اللي تكون في تحت في الطاوه. من بعد ما درنا الثانيه اوفال كنشدو هكا كنرشو عليها واحد البشيه ونفس الطريقه حتى هي نتنيو ونوركو على الطرف. هكا تنكملو هو بحال هذا نرشو كامل بالماء نديرو ملي كنرشو بالماء دغيا كيلصق. البلاصه اللي بان لك ما فيهاش تيرشوه بالماء عاوتاني. صافي هنا بان لي مازال صافي ها هو كله نرشوش نحطو في اللاطه. المهم هذه لا ديرنيير اللي بقات ليا غادي نشدو عادي
هادو جوج باكيطات انا بغيت نديرهم ما فيهم والو حيت ولادي ما عندهمش مع الزراره. صاي بحال نفس الطريقه د الاخر كنتنيو نوريكم هكا تنكملوها. انا حطيتهم هكا يعني درت لهم الكاغيط وتنيتهم، تنيت الكاغيط باش ما يتلصقوش ليا وحطيتهم بحال هكا. فزقت الكاغيط فزلت اللاطه من التحت باش يلصق ليا الكاغيط بابي كويسون يلصق، وغنخليهم هكا نغطيهم نخليهم يختمروا. نشوفوا الطاجين ديالنا واش طاب. ما شاء الله كيجي غزال. شوف هذا كنشكر راسي. راه طاب. نجرب البطاطا وكلشي راه طاب. نطفي كتبان من البصله هكا تهبط ونطفي عليه صافي. من بعد ما خمروا شفت واحد الموس ماضي ولا ززواره ونفلحوهم مزيان. درت بالموس ما جاش مزيان، خديت ززواره اللي عقمتها بطبيعه الحال وحرقتها. لكم كتاخذوا قرعه فيها الماء وشويه ديال سنيده، معلقه صغيره سنيده بخاخ يكون عندكم كما كان. انا شديت هاد القرعه عقمتها مزيان ودرت فيها الماء ومعلقه الملحه وغادي نرشو كله الخبز الباكيت ديالنا. هاد العمليه مهمه. هاد السنيده كتعطيها واحد اللون ضوي زوين. وعاد هادو اللي ما درنا فيهم والو كنرشوهم مزيان. ورانا دايره البوطه دايره الفران كيسخن كنرشوهم مزيان وكنشدو واحد المعلقه ديال الطحين وكنديروها في هادو اللي ما درناش فيهم الزراره. عاد نزيدو عاوتاني نرشو عليهم شويه من بعد ما درنا عليهم الطحين. بالبخاخ كتجي احسن ما نبداو نرشو الماء، يعني كيدير عليهم كامل. كنشدو واحد الاناء اللي كيدخل الفرن كنديرو فيه الماء غليان وكنديرو في التحت ديال الفران ديالنا باش يكون هاد الباكيت كيطيب بحال كيطيب في حمام مريم كيطلع عليه داك البخار. شي كنحطو هنايا هذيك بالماء ونحطو الباكيت ونسدو عليه. ها هو الباكيت ديالنا. الله خرجته من الفران باقي سخون. انا غفلت عليه شويه طلعت للفوق وتحمر. كيجي طايب من التحت ومن الجناب كله كيجي طايب. ما قدرتش نقيسو لانه سخون. ها لا سخون سخون سخون. مهم غزال. جربوا الطريقه وردوا عليا. شي التقرميله ديالو كيجي غزال. غنحطو انا هنا كيجي مفشفش وكيجي طايب. صافي نحطوه وها هو الطاجين ونمشيو نتغداو. صافي ها حنا حطينا الغدا ديالنا وها هو الخبز يشهي. ها فرانشمون غير جربوه والله جا واعر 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 احسن كاع من ديال المخبازه. ها ماشي مدقص مفشفش غزال. وها الطويجينه كتشهي باش لكم واحد الريحه طالعه منا. يلا تنتمنى غديوات اليوم تعجبكم وديروا لي لايك واللي ما تابوناش سي لو مومون يتابونا. ونقول لكم السلام عليكم حقكم في الجنه ان شاء الله. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. باي باي.